السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Vlog تاع نهار اليوم راني في بيت اختي، جيت البارح بت عندها اختي اللي توفى زوجها الله يرحمه، طلبوا له الرحمة يا البنات. جيت انا واختي وعند اختي هذه اللي زوجها مات، نحبوا ندير لهم شوية جو مع راس السنة الجديدة. ان شاء الله يا ربي نطلبوا يعني من ربي سبحانه وتعالى يعطيهم الصبر، وان شاء الله تكون سنة جديدة عليهم ان شاء الله بالفرح والهنا يا رب العالمين. انا نخليكم مع هذه الفريخات هذو ونرجعوا ان شاء الله. كيما تشوفوا يا البنات درنا لها surprise هي وبناتها، كي شافونا دخلنا هكذاك والله حتى يعني بكاو وش راح نقولوا، وبكينا معاها ايضا، والحمد لله على كل شيء. ودرنا لها كلش، هي قعدت هي وبناتها وانا واختي حطينا كلش كيما راكم تشوفونا. Voilà هادو هما بنات اختي كيما راكم تشوفوا هنا. درنا لهم جو يعني مليح، خرجناهم شوية من هذيك الكآبة هذيك والحزن. المهم درنا جو يعني كيما يقول الواحد كيما راكم تشوفوا على الصورة وكل شيء راه واضح. فوتنا ليلة هايلة يا البنات، نحينا لهم شوية على قلوبهم وكيما راكم تشوفوا. المهم درنا لهم جو، هما مالفين يديروا مع الوالد تاعهم ربي يرحمه، احنا يعني هنايا جينا نحينا لهم شوية على قلوبهم. المهم فوتنا ليلة واش راح نقول لكم يعني هايلة مع اختي وبناتها، والحمد لله يا رب العالمين. انا نخليكم مع الصورة. المهم انا حضرت لها الكيكه هذه كيما راكم تشوفوا، la bûche تاع راس العام، واختي جابت لها الحلويات كيما راكم تشوفوا هنايا، حتى من القهوة يا البنات جبناها من الدار، كلش جبناه كيما راكم تشوفوا. هذه la bûche اللي خدمتها لها، ان شاء الله تعجبكم يا البنات. يعني très simple، bûche très simple. Voilà حطينا السني وجدنا الحوايج وهما قاعدين كي الضياف، حنا مالين الدار. Voilà كيما راكم تشوفوا يا البنات. المهم فوتنا ليلة ونحينا لهم شوية على قلوبهم. ان شاء الله ربي يجعل العام هذا عام خير علينا وعليهم ايضا وعلى جميع المسلمين يا رب العالمين. وانا نخليكم مع الصورة ونقول لكم سنة سعيدة ان شاء الله، ربي يدوم ان شاء الله الافراح، وربي ان شاء الله يجعلها عام علينا بالخير والهنا يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا روحوا ديروا كل هيك يديكم. هاي انا يديا باش حتى انا ما يخرجوش من هيا صولا. هاي انا ندير القلب مقلوب، ندير لكم القلب. هذه ديال الخل، عطيني وحده ديال ان شاء الله العام اللي جاي، ان شاء الله العام تاع الخير ان شاء الله. استنى استنى شوفي انا اللبسه ديالها اللي مخطوطة، حتى انا راني مخطوطة. انا في النص، انا في النص اختي مانيش وصل القلب. انا القلب. ديري هيك ان شاء الله بنتنا ان شاء الله. ان شاء الله.